خيم يا حسين محروقة وانا هود علي الليل وراسك راح للكوفة وجسمك رضي ضدت الخيل رضيت بليلة العشرة وشدايدها ولا دامت وكم مرت علي ليال من العين ما نامت وين النوم والقعدة وهاي أطفالكم هامت شي ماتت من الرعاة وشي ظلت تصيح حلوة نص الليل يا ابن أمي ولن طفلة فقدناها أتاري فرت بدهشة تحوم ومحد وياها وحدي طلعت أدورها وأدور وين ملفاها شفتها وياك ممتدة وعلى خدها دمع حيسي جبتها وياي للخيمة ولن اختك تناديني يا زينب قوم دوري وياي راح وين طفليني طلعنا نفتش الوادي ولا يوجد درب عيني ولن وجوههم لاحت تقول عنهم نجم سه شحكي لك يا نور العين دهر الشوم وازاني وهضم المجر ولا صار في المخلوق رواني شفتهم يا الولي ميتين واحد حاضن الثاني كبير على الأخ وحاني يضم عن وحوش اللي